انا ابوكي هزقني وبهدلني قدام اللي لسه واللي ما سواش. انا يا رايه؟ ما انت يا محمود انت اللي غلطان. ايه اللي خلاك تعمل بس كده؟ انت مالك ومال اللي يشتري واللي ما يشتريش؟ انا الحق عليا اللي عايز اجيب زباين لابوكي. وابويا بقى ما كانش محتاج زباين. يوم يهزقني وقدام مين؟ قدام الست مدير عموم الشركه. ماشي، ما هو ده اخر الشغل مع القرايب، ما يجيش من وراهم الا البهدله وقله القيمه. ما هو يا محمود لولا عملتك الصوت اللي انت عملتها دي ما كانش حصل اللي حصل. وبعدين يا اخويا ما تزعلش نفسك ان ابويا مد ايده عليك، اهو برضه زي ابوك. انا مش زعلانك منه مد ايده عليا، اهو برضه في مقام والده ومن حقه يعملها. انا اللي مضايقني وقاطع فيا انه ينقلني من شغلتي من مشرف عموم لسواق زباين سواقين. وماله يا سي محمود؟ ما دام الماهيه زي ما هي يبقى خلاص. ده انت بتاخد ماهيه ولا ماهيه المهندسين؟ قالوا فيها ايه؟ الله مش نسيبه وجزمنته وانا بصرف فلوس دي على مين؟ مش عليك انت وابنك؟ ما تتكلمي. ايوه يا اخويا وانا قلت حاجه انا وابني. طيب امال عمل لي بالله ليه بقى لما خدت 1000 من هنا ولا من هنا؟ ما انا برضه هصرفهم عليك انت وابنك. اسمع يا سي محمود، حد الله بيني وبين الفلوس دي انا وابني. ايوه والحمد لله ان ربنا كشف المستور قدام ابويا وخلاك ترجع الفلوس دي قبل ما تاكلنا بيها لقمه واحده. ليه؟ يا فلوس حرام؟ امال حلال؟ ايوه طبعا حلال، ده شغلي عرقي سمساره عموله. ده عندك انت بس وعند الناس كلها، انت اللي مش فاهمه الدنيا ماشيه ازاي. لا يا اخويا انا افهم حاجه واحده، ان الفلوس اللي انت جبتها ورجعتها دي حرام. يعني انا حرامي؟ ما تنطقي قوليها ما ابوكي قالها. طبعا هتقف في صف مين؟ اكيد في صف ابوكي صح؟ انا بقف في صف الحق. يعني انا حرامي؟ ماشي يا رايه، حاضر. انا اللي استاهل، ما هي دي اخرتها، اخرة خدمه الغز علقه. غز؟ انا ابويا غز يا محمود؟ خلاص بقى يا بنتي، كلمة وقالها في ساعة زعل. خلاص ما تنكيش انت بقى حاطه العقده في المنشار ومنكده عليها على طول. وبعدين الزعل مش كويس عليكي، لا انت ولا ابنك، انت بترضعي. حاضر يا عم. روحي يا اختي هاتيلي الجلابيه البيضاء